يعود في الدم. كاين جن يتولى سحر، الجن يموت لم يموت يومين 3 ايام يقضي عليه ربي يموت، جا الاجل تاعو. هذاك السحر يبقى في الانسان قاعد هكاك، ما يرومبلاسيش واحد اخر كما قادر ما يرومبلاسي حتى واحد، خاطر من هذاك ال contrat دار هذاك الجن. السحر كلاه الشيطان ولا اللي دار السحر يزيد يروح يعاود له السحر عند السحار ويبات له واحد اخر. السحر يقدر يقتل، يقدر يموت منه الانسان. الانسان السحر كون يكون فيه الرهج، كون يكون فيه سم، يقدر ما ناس يستعملوا. كاين سحار، كاين سحار اكرمكم الله راهو يستعمل حتى البول تاعو في السحر. السحار بعد في حد ذاته كيعطيك البول تاعو تشربو تايا كش ما خلالك. صدقني كاين واحد يسحروه كيما واحد رقيته باه سحرته عمته اللي هي خت باباه، سحرته بالدم تاع الحيضة كرمكم الله تاع بنتها باه يديها، ومع الاخر ما داهاش وبقى مسكين مندبدب. بقى مدبدب، بقى مدبدب، ما ارتاحش، داهاش بصح. انت شفت انت بعد ما رقيت ناس بزاف، نعم، اللي كان تشوفهم بزاف يعني اللي يستعملوهم باش يقيسوا ناس. واش يعني الحوايج اللي في المواد؟ يعني انسان اللي يسحر واحد، على واش يسحروا؟ كاين واحد يحسد واحد، كاينه وحده كانت ما تديش la moyenne مليحة وصاحبتها l'intime ديما la moyenne. تقولش اجي la moyenne؟ صدقني شات لها un beau stylo، stylo بزاف مليح، راه كيف كيف شرات زوج ستيلوات وسخفت صاحب. ومن بعد شافت صاحبتها باللي شرات زوج ستيلوات، راحت عند السحار وهي في عمرها شحال عمرها؟ 14 16 سنة. 16 سنة. بزاف. راحت عند السحار وسحرت الطفلة هذيك بالستيلو هذاك، والغدوه باش ما تقراش قالت لها والله غير نسيت البارح باه نمد لك الستيلو تاعك، بقينا دوينا وروحت هاو ستيلو تاعك. هاي ما زالت بصح ارتاحت بقات شوية. كي تكتب بهذاك الستيلو الشيء اللي تكتبه تنساه والو، ولات مسكينه ما تقدرش تقرا. la moyenne اللي كانت تدي فيها مليحة ولات مسكينه 5 و 6. واش الجن هذا اللي جا؟ الجن اللي جا مع هي تحب تقرا يطيح على كتافها يوهنها خلاص يجيها الرقاد. المهم الجن هو اللي راهو قاعد يدير فيه كل شيء، والانسان هو عدو نفسه، واللي حسد واحد راهو ما هو راه يربح حتى حاجة. كي تحسد واحد واش فايده؟ وكيف نعرفوا الراقي المليح من مش مليح؟ باللي الشفاء بيد ربي وحده، والقران هو الحل، ومانيش انا هو جرين دايل، انا هو واحد اداه استعملها ربنا باه نوصي محكمة. كي تبدا الرقية راهي محكمة الهيه، والقانون نتاع المحكمة راهو الكتاب نتاع ربنا. كي نبداو الرقية تبدا يفكك في هذيك المشكل، كما في المحكمة يجيبوا الجاني والمجني عليه وهادي وهادي وكل والشهود والناس اللي حاضرين هذوك كل يحضروا، حتى السحار اللي نرقيو واحد حتى نوجعوا هذاك الجن يولي يبكي، يولي يبكي ذاك الجن ويقول لك حبس اني رايح. كي يقول اني رايح يجي الشيطان يعيط مع السحار الفلاني يقولوا باللي رانا في مصيبة كبيرة، السيد او راهو ماهوش قادر على الراقي او مروح. يجي شكون يجي؟ السحار في حد ذاته الانسان، نعم، وينطق على لسان الانسان هذاك ويبدا يتمسخر يولي يضحك. تعود تشوف تيا هذاك الجن اللي كان يبكي ولا يضحك ويقصر بيك، وهو والاخر السحار اللي جا. كاين انسان تلقى العم parce que ولد خوها ولد خوتها بنت خوتها، كاين ناس يسحروا ولاد خوهم ولاد خوتهم ولاد، باش حتى من درك الناس عاد تخاف من الحنة اللي يديرها في المصيبة. المصيبة في الحنة اليهود هما اللي داروا الحنة، اليهود هما اللي داروا الحنة. دركا expliquer لنا شوية الحنة في العراس، ويخافوا من الصابون في الموتى. في الموتى دركا هذا حبينا نفهموها. الصابون تاع الموتى، الصابون تاع الموتى راهو يجيب الشيطان المارد اللي راهو هو يحوس نستعملوا هذاك الماء تاع الموتى، الماء تاع الموتى هذاك اللي غسلنا به الميت. اعطيني واش فيه مفعول، اعطيني واش فيه مفعول. ميت كبير برك هو حي فيه كي مات بين حي. واش تبدل في الصابون؟ الصابون طاهر ولا ما طاهر؟ جبناه من الزيق وغسلنا به الميت، كلش طاهر في الماء هذا. الانسان كان طاهر، كان قبيل هو يصلي في الدور. وين المشكل؟ الشياطين هما اللي يستعملوا هذاك الماء. الماء هذاك يجي به عفريت كبير بزاف كيما الجاوي. وش الفرق بين عفريت وجن؟ شاف هو الجنرال تاعهم هذاك هو العفريت، هذاك هو العفريت الكبير. كاين عفارت من العفارت، كاين عفريت ضعيف وكاين عفريت كيما سيدنا سليمان كي قال لهم شكون يجيب العرش تاع بلقيس، واش قال لهم؟ قالوا قبل ما تنوض من بلاصتك. الناس كل ما عند بالهمش واش هي قبل ما تنوض من بلاصتك هذه، قبل ان تقوم من مكانك ولا من مقامك. وكتاب كان سيدنا سليمان عنده ولا ساعة غير ربع الجن هذاك قال له نجيبها لك قبل ما تنوض، قبل ما تنوض من هذا الحقه المدة نتاع نص ساعة، ومن بعد اليك طرفك. هو الناس يقول لك ترميش العين وهي خاطئه. هي في الحقيقة انا نشوف من الارض ونهض راسي ونشوف، نرجع العينية للبلاصه اللي كانت. هذا هو يرتد اليك طرفك. ومن بعد ربنا واش قال؟ فلما رآه مستقر عنده. راه جابوشا كيما هادو اللي المرابطين هادو. تروح عند المرابط تقول له انا جيت باه ندير باه نخرج ولدي سمانه كاملة، ومن بعد تجيبها لي. كيف قسها له يلقى فيها شامبره. صح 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 c'est vrai. احنا درنا التجربة هذه، درنا التجربة هذه انه واحد جا قال لنا نسحر في العظام. في رايك انت يا يعني دوكا واش شفنا؟ هذه حقيقة. دوك سامحني، دوكا واش شفنا صح ولا كذب؟ دوك ما كذب. انسان جاب زوج عظام يقول لك اعطيهم لواحد من العام، ومن بعد 3 ايام جابهم العامل هذاك، عطيناهم السيد هذا. كي فقصهم نلقاو فيهم كتاب ولا يعني شفناهم حقيقة. ما la vitesse كبيرة عليك. كاين des magiciens يحركوا لك الحاجة بغير ما تشوف. عنده la vitesse كبيرة في يده. ما كانش كاين واحد انسان كيما هكا ما عنده لا جن يخدم معاه ما والو، عنده la vitesse كبيرة بزاف. يعني ما كانش الجن هذا، الجن هذا مع فقست، مع تفقست يا سيدي جابوا لها عرشه مش سهلة. جيب انت عرش، العرش تاع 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 امراة، même هي مسكينه داخت كي قالوا لها هكذا هكذا عرشك، قالت مسكينه مدهشه وكانه عندها العرش هذاك. المولي تبهت ما لقيتش روحها، قالت بالك والله تقول عليه هو وين المشكل؟ العفريت تحكم منا للسعودية قال لي 10 دقائق. كاين جن قلت له قداه تقعد باه تروح للسعودية، قال لي 2 دقائق، وكاين اللي قال لي 4 دقائق. هما ما عندهمش la vitesse فيهم. كاين جن اللي يزحف، كاين جن يطير، ماشي كيف كيف. واحد يجي يمشي لرجليه، جن يمشي لرجليه يروح للسعودية في 2 دقائق ويقعد شهر. هما عطاهم قوة اكثر منا حنا، خاطر ما هما عايشين بحاجة واحدة اخرى. كاين مخلوقات يمشيو بالريح، هما يمشيو بالريح. انت عندك transport، ال bus والطوموبيل وكل شيء، هو عنده. لازمهم يخافوا من الحنة تاع العروسة. الحنة تاع العروسة راهي صعيبة بزاف، وهي اصلها اليهود هما اللي داروها باه يضروا بها الناس. نعطيك حاجة، راهي صعيبة بزاف خاطر ما راهي من الوحي نتاع الجنون، هما اللي جابوها للانسان وداروا هذه الحنة. كنا حنا نشوفوا نقولوا باللي جدودنا كانوا يديروا هكا، كانوا جدودنا من قبل. بصح شكون اللي يمد لجدودك؟ شكون اللي يمد؟ شكون الاول؟ هو جاء الجن، جاء قبلك انت، او الجن عرف الدنيا قبلك، لكن انت كي هبطت يا الجن اللي قتل الدنيا.